ميت يروح يدفنوه ربي يروح يروح. هذا مباتنا. فهمت؟ انا نهضر معك، انا مباتنا. اذا كان رئيس الجمهورية راقد جثة ميته هامدة يروحوا يدفنوا ربه. اذا كان هو مازال على راهو رئيس دولة يتدخل في القضية تاع الحرس البلدي، يتدخل فيها. نحينا وتقابلي هذا ما استعرفوش بربه وزير الداخلية.